Thank you everyone for tuning into this episode. بهالحلقة نحن رح نحكي عن cryptocurrency trading and forex trading, وإذا cryptocurrency أو forex بيقدر يساعدونا to tackle التضخم المالي اللي عم بيصير بقلب لبنان. My guest today is Mr. Abdallah Harfoush, هو financial investment specialist, the founder of Forex Space, CEO of Forex Space, and the founder of EcoLearn, Cashflow TV, and AH Financial Consultancy. So, Mr. Abdallah, إذا بتحب تخبرنا شوي عن what you do, بس هيك in general before منبلش بالpoints اللي عنا إياهم اليوم. أكيد. Thank you so much Ali for hosting me today. It's a real pleasure يعني حقيقة. وبرافو على الجهد اللي عم تعمله. already طلعت على your channel. It's an amazing channel. لحتى توصل قد ما فيك هيدي المسج للعالم موجودين بلبنان وبرات لبنان mainly. So yes, نحن صرنا كمان فترة عم نشتغل بلبنان، عم نحكي من قبل الكريزة اللي صارت بلبنان. تقريبا بلشنا من 2014 نشتغل على موضوع الثقافة المالية والاستثمارية، يعني financial and investment education، لأنه كنا كتير نحذر من قصة الديون، قصة اللونز، العالم كيف ياخذ فيها، وكيف لازم إنه أكثر من إنك تكون savers. أنا one of my كنا عم نحكي أنا وياك تحت الهواء قبل about rich dad poor dad روبرت كيوساكي اللي هو المنتور تبعي، هو أول منتور لإلي بالفاينانشال education. كان دائما عنده جملة كتير قوية يقولها: savers are losers. People who save money they lose their money، لأنه البنك ما بيعطيهم أكتر من الانفليشن اللي عم بتصير، يعني حتى وقت الانفليشن بتكون أكتر من الفوائد يلي هن عم ياخدوها أو ROI اللي هن عم ياخدوه. So دايما كان عندنا فكرة إنه yes you must have an emergency fund, a certain emergency fund، بس بنفس الوقت لازم يكون عندك fund to invest and to diversify your investment. ومن هيك أطلقت الكتاب تبع الإي بوك for free عطيه للكل، اللي هو 5 ways to boost your financial future، كيف فيك ب5 طرق to boost your financial future. الأشخاص اللي ما بيقدروا يجاوبوا على الأسئلة الموجودة جوا، يعني هن بعدهم كتير بعاد عن شيء اسمه financial education and they have to get used to it تدريجيا. Yeah, exactly. It's amazing. إذا حدا بيحب is interested to get the book, اللينك للإيبوك حيكون بقلب description. Just click on it and you can get it. It's for free, so anyone can حدا بيقدر يجيبه. No. وeventually للأسف وصلنا للشيء اللي كنا عم نحكي. كنا نقول it's not sustainable. You can't get your loan. ما فيكم تعيشوا على الكريدت كارد. ما فيكم تعملوا هيدي الأمور. You have to plan your. يعني ليك في شغلة كتير مهمة. أنت يمكن تعرفها كمان أكتر مني. قد إيه نحن بنعمل planning بحياتنا للظهرة، لسهرة، لسفرة. إذا واحد بده يسافر بيقعد قبل بشهر قاعد عم يشوف البلد اللي مسافر عليه وين بده، إذا مش 3 أشهر، ويحجز التيكت ياخدها بسعر أحسن. ولحتى ننزل على جوجل إيرث ننزل نمشي بالمنطقة اللي نحن رايحين عليها تنشوف قبل ما نروح، يعني نروح لهونيك شايفها كأنه. قد ايه بنعمل هيدا البلانينج كرمال يمكن سفرة أسبوع. قد ايه العالم للأسف ما بيعملوا بلانينج ل40 سنة لقدام لحياتهم اللي هي أهم شيء، حياتهم المالية. من هيك أكترية العالم لما بتوقع المشكلة أو لما بتوقع الكريزة they get يعني بيصيروا شوكت، يعني بيصيروا مصدومين. لا، كيف صار هيدا الشيء؟ ليه صار هيدا الشيء؟ ماني محضر، ماني بريبيرد لهيدا الشيء. هيدا الوعي اللي لازم يكون موجود، اللي عم نشتغل عليه كلنا. بعتقد انت كمان حدا منهم. عم نشتغل العالم يكونوا عم يقدروا يحضروا حالهم دايما للأسوأ. إذا ما صار الأسوأ بيكون بيرفكت، حضروا حالهم كل الأحوال وصاروا مرتاحين. وإذا صار الأسوأ بيكونوا زمطوا، بيكونوا من القليل، عم نحكي من 10 ل 20% من يلي زمطوا وقت الكريزة، لبل أكتر بيكونوا عم يستفيدوا من وقت الكريزة. 100% بالضبط. نحن كمان خصوصي عنا بلبنان عنا هيدا المنتاليتي إنه لما بس تسمع كلمة بورصة دغري بتخاف. صار في عندك انت هذه العقليه انه لا بورصه، لا شو بورصه، شو كريبتو، شو هذا. بس هو يعني في قصص بالعكس يعني في قصص انت بتحمي حالك من وراء الانفليشن اللي صار، وكل اللبنانيه بيشهدوا على هذا الشيء. نحن اليوم هلا يمكن صار $15,000. ووقت ما بلشت انا البودكاست كان بعد اقل، كان شيء ممكن 8,000 او شيء يعني، وبعده حيطلع اكتر واكتر. يعني بدنا حل، ونحن هون لنفرج العالم انه ما لازم تخافوا. يعني especially if you know what you are doing, you are managing your risk. ويعني وهول اهم كلمتين قلتهم. You know what you are doing and you managing your risk. بالضبط. يعني اليوم أكترية العالم اللي بيفوتوا على الكريبتو، هلا مش صارت موجة الكريبتو الكبيرة. موجة الكريبتو الكبيرة اللي اخذ اوريدي من تحت استفاد منه.
exactly. بس المشكله وين كل مره عم توقع؟ اللي بتوصل مثلا البيتكوين فور اكزامبل وصلت 50,000 60,000، يلا بعد رح تطلع، يلا في غيرها بده يكمل طلع، يلا بلشوا يشتروا من فوق بعد ما يكون السوق طالع كتير، exactly. بلا ما يكونوا فهمانين انه منطق السوق وماركت منطق الماركت ان كان بالفوركس ولا بالكريبتو صارت مرتين. ما دائما الهيستوري تند تو ريبيت اتسيلف، ولا بقول لك كيف. ما بيفهموا المنطق انه لا صار كثير طالع، هلا صرت هلا بريسك، يعني في احتمال يكمل طلعه بعد، بس في صار احتمال كبير انه يرد نزول لو بعدين بده يجرب يطلع، بده يكمل طلعه. وهيك صار بعتقد بال 2017 2018 كانت اول فوتة فيها للخبريه كمان. طلع البيتكوين من 5000 4000 ل 17 18، رجع رد على 3 سنين ل 8000 9000 7000 من جديد قبل ما يرجع يسحب سحبته. هلا عملت نفس الشيء، بدل ما يكون 4000 ل 17 18 نفس الخبريه، طلع من ال 9 10 اللي هو تقريبا لل 60 ورجع رد 50%. لهلا ردت 50% من ال 60 which is برضه نورمال، بعدها رد مش يعني رح يتدهور، يمكن بعد ينزل لل 20 و15 اللي هي 61% اللي هي لوجيك فيبوناتشي اللي بنشتغلها عادي. بس you must understand اي متى تبيع. يعني مثلا 60 برم كنا عم نحكي كيف انت بعت كيف انا بعد لما شفناه برم على تكنيكال اناليسيز على بارت علمي. اذا منك هيك عم تشتري لانه قالوا لك تزمون، فانت بتصير كلك تزمون وتطير كل مصرياتك. بالضبط اكزاكتلي، لانه يعني بعد كل طلعه في نزله سو هيدا كمان الناس لازم تستوعبها، انه قبل ما واحد يفوت بحيلا شيء بعد كل طلعه في نزله، فواحد لازم ينتبه انه لا ينطر. شو كمان الاثيريوم عمل رن كتير قويه، صارت العالم تقول يلا حينزل يطلع، يلا حينزل يرجع يطلع. وانا عم راقب الماركت، انا ما فتت بالاثيريوم لما كان طلع كتير لانه صار هيك. فقلت انا حيرجع ينزل، هذا اكيد في عنده نزله ما بتفهم للاثيريوم فالعالم صارت تشتري. وانا ما فتت فيها لانه عارفان sooner or later حيرجع ينزل، ونزل وضرب. the most important part انك تعرف كيف رح ينزل. المشكله انه في سيجنال بيعطيك اشارات انه رح ينزل، في ليفلز بيعطيك اياه انه رح ينزل. البيتكوين كنا متوقعين النزله تبعه موجوده على اللايف ستريم تبعنا على اليوتيوب، مش انه جاي هلا عم بقولها بعد ما صارت. قلتها قبل ما صارت ومسجله موجوده، انه في عنا ليفلات، اذا قطع مثلا ال 50 بينزل ل 43، اذا قطع 43 عنده فرطه لل 35 30 بالضبط. واحد اذا حملهم مثلا على ال 50 او على 43 44 المفروض يسكر هونيك بس يكسرها ما يضل فيها. واكثريه العالم عندهم هالمشكله انه انا ما بخسر، ما بدي فرجي حسابي انه خسر، ما بدي بين انه خسرت. طب ما خيي وقف خسارتك بمطرح المطارح لحتى بعدين توفر عليك كل هيدي المسافه، وبعدين ترجع تاخذ من تحت اذا بيقولوا باي ذا ديب او غيرها او الى ما هنالك. بالضبط في هول الريزيستنس والسبورت لاينز وهذا كله كمان يو بروبلي اوفر بالكورس تبعولك. طيب خلينا مش نشرح للعالم شو الديفرنس بالكونسبت بالكريبتو كرنسي تريدينج وبالفوركس تريدينج. شو الفرق بيناتهم؟ ليش الناس بتفضل شيء عن شيء؟ and what do you think is the best platform to trade? صراحة it's a whole big difference. يعني not to compare، مع انه اثنيناتهم يعتبروا، انا بعتبر الكريبتو كرنسيز are part of the forex market technically are part. ليه؟ لانه هو النوع من العملة الرقمية. الفوركس هو اسمه foreign exchange، يعني تبادل بالعملات الأجنبية. لما عم نحكي foreign exchange يعني عم نحكي شيء foreign يعني برا، exchange يعني تبديل. ما هي الكريبتو كرنسيز هن عملات أجنبية أو عملات يعني عالمية بس الكترونيك بيور. لأنه بتلاحظ أنت مثلا بيتكوين بدك بتحولها على الدولار، you are doing a forex transaction. إذا بدك أو يعني بيتكوين إيثيريوم أو أوقات إذا بدك تليكويد بيتكوين على يورو أو غيرها. اليوم الفرق بس إنه في عملات معينة centralized مربوطة بدول، مربوطة باقتصاد دول، اللي هي عملات البلدان الفوركس الطبيعية، واللي هي بتنعمل عليها اناليسيس، حتى اخبار النيوز تبع البنوك المركزيه هي اللي بتحركها وبتطلعها. العرض والطلب تبع التجاره العالميه الليجل عم بحكي هي اللي بتطلعها وبتنزلها. عندك certain thing هو يعني واضح، وهيدا الشيء certain thing على اساسه بتشتغل. غير انه اتس هيستوريكال، عندها شيء هيستوريك، يعني من زمان موجوده الكرنسي والعمله. مظبوط. العمله المتحركه بلشت من بعد ما نيكسون يعني فرض الاتفاقيه تبع الجولد ستاندرد، ومن بعد بلشت القصه تبع العملات. انا بالنسبه لي people who trade in the forex market they are trading in something، انا عم بحكي بالنسبه لي وهذا رايي،
وانا لانه بعملها. So they are trading with something انا بنظري consistent واضح and we can build upon it. بالنسبه لي as a real business فيك تطلع منها consistent profit اذا بتشتغلها على رواق، مثل ما نحن مع الكوميونتي تبعنا صرنا 7 اشهر عم نعمل لايف ستريم، بتشوف الكونسيستنت ريزلت طالع على 7 اشهر سنه سنتين اللي هي. هون بتطلع كريبتو كرنسيز. الكريبتو كرنسيز بسمون كيف هو الايتم بتكون عم تشتري وتبيع بالمحل بسمون نيو ارايفلز، يعني هيدا اللي جايين جديد. الكريبتو كرنسيز مشكلتها انه مشكلتهم انه منهم سنترلايزد، يعني هن ديسنترلايز. هلا هن مشكله بالنسبه البلدان، بس في عالم بيقولوا احسن بكثير من نقطع بالبنوك، يعني احسن يكون ديسنترلايز، هيك بنبدل يعني انا وياك بلا ما نفوت بشيء ولا ما ندفع فيز وغيره. بس المشكله انا عم بحكي كتريدنج بالكريبتو كرنسيز، يعني يو وونت اندرستاند ليه طلعت ولا نزلت بشكل هين. يعني اذا طلع ايلون ماسك حكى عن بيتكوين انه هو بطل عم يعمل بوف فرطت مدري قد ايه، اذا طلعت دوله عملت بان لكريبتو كرنسي او عملت كذا بتنزل. في عندك كوينز، يعني اصلا في كوينز ما بفهم اصلا منين جايين، هلا عم يطلعوا عم يفرخوا كوينزات جداد كل شوي بيقولوا لك ذيس از ذا نكست بيتكوين، يعني عم فيها تكون اداه لانها تو بي سكام. يعني فيها مش عم بقول على البيتكوين الاساسيه ولا على الايثيريوم اللي هو القدم صار بلش يصير عندهم هيستوري، عم بحكي قد ايه فيها تكون مدخل لانه العالم بيطلعوا انه اوف فينا نربح 200% و500% و700%. and usually المايند سيت تبع العالم they always search for fast money, they don't search for يعني يطلعوا مصاري بشكل consistent طبيعي as a normal business. بتقول لهم مثلا انا الفوركس بتطلع لك 5 ل 10% بالشهر، بيقول لك بس مان 5 ل 10% بالشهر يعني 100% بالسنه، 50% 100% بالسنه اذا مش كومباوندينج. اي بنك بيعطيك اياها، اي هيدج فند بيعطيك اياها. البنك بيعطيك مثلا 3 4% بالسنه كلها، مش انه بشهر. ليه؟ لانه الفيت بالكريبتو بيقول لك والله انا عملت اخذتها وطلعت على 3 4 اشهر عملت 500%. مثلا اذا اللي اخذ بيتكوين كنت منهم على 10,000 ووصل ل 60,000 50,000، واو هيدي 500%. بس المايند سيت تبعي بده يكون انه هيدا شغله منا ديوربل. كل شيء هاي ريسك له هاي كل شيء هاي ريتيرن بيجيب لي له هاي ريسك. لما انا بيكون بدي اللو ريسك، يعني انا مثل ما الكابيتال تبعي طلع، اذا انا كنت شاري على 50,000 وماني عارف شو عامل كان الكابيتال تبعي فرط وكان طار نصه. يعني اذا انا حاطط $50,000 كان هلا معي 20,000. ما انا لعبه يعني القصه. هيدا الفرق الاساسي بيناتهم، انه وحده بالنسبه لإلي فيها تكون very safe place. انتبه حتى الفوركس اللي بده يعمل فيها جامبلينج في يعمل فيها جامبلينج، هو بيكون جامبلر مش البزنس. يعني في واحد يفتح حساب ب $5,000 ويطرق لوت كانه عم يشتغل ب $500,000، يعني يعلى الريسك على الاخر. هون في مجال انه يخسر كل ال 5000 لانه على الريسك. بس عم بحكي وانس تشتغلها بريسك مانجمنت قوي مثل ما كنت عم تحكي من قبل، بريسك مانجمنت سوبر قوي، بنفس الوقت بسيستم على رواق بروفن بيجيب لك ريزلت اراوند 80 ل 90%، ساعتها هون بتشتغلها. هيدي بتكون سيف، عم تشتغل كونسيستنت وعلى المايند سيت تبعك. بينما الكريبتو لا، بالنسبه لإلي بعد لهلا انا كعبد الله يمكن انا غلطان بس عم بحكي رايي، بعد ما بفهم كيف عم بيطلع وعم ينزل هالسوق. شو الفاكتور اللي وراه اللي عم بيطلعوا هالطلعات الكبيره وعم بينزلوا يعني كثير فولاتيليتي قويه بقلبه، بس بلا ما تفهم اون ديلي بيسز ليه عم بيصير هذا الشيء. اذا حظك حلو بتركب الموجه، يعني اذا مزبوط ظابطه معك وانت مثلا متوقع البيتكوين يطلع واخذ بيتكوين على 10,000 وسحب 20 30 40 50، برافو. بس انت وصلت لل 50 60 واعطاك انه معقول يكمل طلع لل 100 ولا 150 واشتريت، فجاه بيفرط ل 30 50%. فجاه عم بحكي عم ينزلون نزله واحده فري فول. يعني سوري على الكلمه، كنت ما بعرف نايم بالليل او مدري شو مدري وينك وبتوعى الصبح بتلاقي طار نص حسابك. قصدي صايره معي، بس انه اكيد with management of risk you know like مش انه ما كتير بزعل عليهم like اوكي لك قديش نازل you know. ترو. فاي ثينك انه وي ار ايمرجينج ستيب باي ستيب بالكريبتوز الاساسيات تتصير مثل الفوركس، لانه بلش يعتمد عليها بالتكنيكال اناليسيس، بلشوا كثير يعملوا تكنيكال اناليسيس عليها. وانا صراحه بالفوركس بشتغل 80% تكنيكال اناليسيس اكثر من النيوز. من هيك هيدي مع اكيد اذا بتشتغلوا عليها تكنيكال اناليسيس الكريبتو كرنسيز مع اكيد الريسك مانجمنت القوي ستوب لوسات وغيرها وغيرها، في مجال انه تقدر تطلع منه مصاري، لانه يو كان رايد ذا ويف مثل ما بيقولوا. يعني لو مره خسرت ضرب لك، مره ثانيه ثالث مره اذا لحقت ولنا صرت بتضلك ساحب معها. اكزامبل
بس exactly. اكيد اتس هول ديفرنس، في شيء مربوط ببلدان سنترلايز، في شيء منه مربوط بشيء ومنه سنترلايز. بالضبط exactly. like هو في عنا هذا الكونسبت انه في كتير طلعوا ميمز عن الكريبتو. لايك اي حدا عم يحضر، انا كريبتو انفستور وانثوزياست وكل شيء وايم انتو كريبتو. بس الفكره المنطلق انه لما واحد يقول انه يلا فت انا بدي كريبتو وين دو اي جيت ريتش، او وين اللامبو، هذا على طول هذا الميم وير لامبو وير لامبو للكريبتو تو ذا مون، وين المون. لايك مش هيك قصه الكريبتو. لانه although ممكن like some shit coins او بسموه like really low market cap coins, some shit coins بيطلعوا 500% ممكن بيومين، بس حيرجع تصير ماينس 500%. مش 500%، بس انه حيرجع ينزل كتير من بعدها. وهيدا الناس ما بتحطها اونلاين. لايك يعني في انفلونسر كده انا عم تابعه وعم بقول لك قد ايه طلعت في عنده كوين، او ما بعرف اذا هو عملها او حدا تاني، طلعت 10,000%، 10,000% بيومين، وعم يحطها وياك وهايب اب وقصص وهيك. انا تابعتها وصرت انا بس هيك عم شوف عم تابعها، ما عاد تحط شيء عنا، نزلت يعني طلعت هيك نزلت هيك وكملت. اوكي عارف كيف؟ نورمالي ايه هذا اللي بيصير نورمالي. وما حدا حكى عنا شيء ولا كانه صار شيء انه اوكي شو صار. فهيدا الاذر سايد الناس عن جد ما بتشوفه ترو. وشغله مهمه هي فكره الحماس. لما الماركت بيجي بيطلع الطلعه، رح اقول لك اياها بكل صراحه، في كتير عالم بيستفيدوا من البيع والشراء تبع الكريبتو بطبيعه الحال. حتى بيكونوا بروكرز مينلي، او حدا بيبيع لك كذا بياخذ برسنتاج. So even if they don't invest in بالكريبتو، بيشجعوا العالم فوت لك هالكون، فوت طلعت هلا هيدي، والعالم they search بوف and they get commissions عليهم هول بشكل كتير كبير. مثل وولف اوف وول ستريت. اكزامبل هيدا واحد من الامثله اللي كان. ما هي انا بشبه البيتكوين شوي والصغار للبيني ستوكس اللي هن كانوا يعملوه. بيني ستوكس هو ستوك حقه 20 سنت 5 سنت 30 سنت، بيحكي له انه هون في بوتنشل كتير كبير. اللي بيحضر وولف اوف وول ستريت بيفهم هذه الخبريه. يطلع بشكل كتير كبير، بيخرب الدنيا، بتصير انت مليونير ملياردير بلا بلا بلا، بيعيشوا الحلم. and then اذا بالغلط، وعاده بيكون في سكسس ريت منهم هول 10%، هول الشيتي بيسمون شيتي كومبانيز، يعني مش ماشي حالهم. سو اللي بيزبط بيعطوه هيدا الاكزامبل، هو لك هيدا شريناه هيدي لك قد ايه طلع. اند ذن اكتريتهم بيكونوا عم بيكبوا 10,000 20,000 30 و50,000 اكسبكتينج انه يعملوا 200 و300 و400%، اند ذن بوف بتسكر الشركه. نفس الشيء بالكريبتو. الخطر فيها شغله انه anyone can create a crypto. يعني انا مثلا عندي الفوركس سبيس، انا في اعمل اف اس كوين، افتح سيستم بلوك تشين، انا بقول له للعالم انا ما بقبض وما بتعامل الا بالاف اس كوين واشتروها، وهيدي تزمون. هلا بعدنا هلا عم نكبر وعم نصير اكبر كوميونتي وراح تطلع. اند ذن العالم they start investing كانه عم بيعملوا لي فاندنج للكمباني تبعي، كانه عم يمولوها، كانه صاروا شير هولدرز. فهمت قصدي؟ بهول الكوينز اند ايم كرييتنج كوين مايننج كوينز. اند ذن ساعتها برجع بعد مثلا سنه سنتين، جمعت اللي بدي جمعه، بقول له ما مشي الحال، سكرت and رحت الاف اس كوين. So what happened? It's not that. المشكله بالكريبتو انه منا كمان عندها رقابه. اوقات الرقابه منيحه، اوقات منا منيحه. بس بمطرح المطارح كانفستر، راس المال جبان عاده. اذا بدك تحكي عن راس مال مزبوط، مش عم تحكي عن هول بيكبوا مصرياتهم تيجربوا حظهم. عم بحكي الانفسترز، بيج انفستر، they always look for كيف بدي اقول لك، يعني بدهم يتاكدوا من الانفستمنت تبعهم اذا this is a right investment. بدهم يتاكدوا من الانفستمنت تبعهم اذا if it's safe at some point. ما في شيء اسمه 100% safe، بس انه at some point باي انفستمنت بتفوت فيه. المشكله انه الكريبتو there's nothing that can be safe فيه الا انت your kind of risk management اللي ممكن تشتغله. exactly. اللي هو كمان بيخليني like هلا مثلا انت what do you think is crypto or forex trading for the long term؟ مثلا هلا انا شخصيا like كريبتو او بيتكوين، اول عمله كانت البيتكوين بال 2009 2010، وبعدها لهلا صار لي 11 سنه موجوده على كوكب الارض. انا بالنسبه لي شخصيا اذا عن جد كان مشروع فاشل كان صار زيرو اوريدي. على طول في عنه طلعات ونزلات، وما حدا اشترى بيتكوين ونطر سنتين خسر مصاري. عشان هيك بقول لك انه كتير like hodl يعني like hold your coins وهالقصص وهيك. فبالنسبه لي انا شخصيا the best strategy للكريبتو هو واحد يشتري لما تكون داون، يشتري وهادل وينطر
ينطر سنتين ثلاثه وعلى طول يعمل دولار كوست افريجينج، مثلا كل شهر قديش هو في عنده بعد سبير ماني ما كتير بيتضايق فيها، يحطها بقلب البيتكوين، او مش بس بيتكوين يعني حيلا other big high market cap coins. انا بحسها is the best strategy وبيعطي the most return. شو رايك انت بهالفكره؟ انا معك بالفكره. انا بحكي دائما كنت عن الجولد. اول شيء مهم. الجولد لما كنا بعدنا ب 1200 1300 من 3 4 سنين، وحاطط ستادي وموجوده انه الجولد اتس جوينج تو 2000 اول مرحله، ومن بعدها بيريح اكيد. هلا مثل هلا عم بيريح وريح 61.8، المفروض من بعده يرجع يكمل 2005 والى ما هنالك. مهم. نفس الشيء للبيتكوين. بيتكوين I'm with it على المدى البعيد. المين كوينز انا بسميهم، مش البيتكوين بس البيتكوين. ايوه. المين كوينز مثل الايثيريوم، مثل البيتكوين، مثل يعني الكاردانو، في يعني في كم بيرز هن قدم. مثل كيف انت قلت يعني يو سي ذات انه هول اتس ا بروجكت ذاتس ريزيومينج لهلا، انلس اكيد ما بعرف شو بيصير، اتفقوا بكل العالم انه يعملوا بان على كل شيء اسمه كريبتو، هذا غير موضوع. مهم. بس عم بحكي ان جنرال. سو هول يس يو كان هولد them للمدى البعيد از ان انفستر، ان كان الجولد ولا ان كان البيتكوين. اما بالنسبه للفوركس اتس الاكثر شورت تو ميديوم تيرم. يعني انا اليوم اون ديلي بيسز لما بعمل تريدينج، حتى ل 1 مانث، اوقات 2 مانثs، فهمت قصدي؟ بس ما عم بحكي عن سنين. يعني يو مهم. كان نوت هولد، انا بالنسبه لي الا اذا عم تاخذهم فيزيكال. اذا عم تاخذ فيزيكال ماني معك بالبنك يو كان هولد على سنه سنتين ثلاثه. بس بالنتيجه هول بلدان واقتصادات بلد، بفضل انه الشخص يكون عم يشتغلهم على المدى القصير. مثلا بيطلع مصاري اوقات مثلا يوميا، مثلا هذيك الشهر هذيك الاسبوع كنا مطلعين منيح، تشوف اللايف. مهم. سو سكرنا العمليات، وي توك اور ماني اند ذن يو كان جو ويزدرول، تصرف من حياتك اليوميه. هلا اكيد بقيمها انا على سنين. يعني مثلا انا بشوف هالسنه ايش قد عملت، سو قد ايه برسنتج معدل، قد ايه شهريا معدل، ما بقيمها شهر بشهر. بس كتريدنج وايز بشتغل على على السوينج اند ميديو اند سكالب. سكالب يعني هي تريد اون ا ديلي بيسز وسريعه، والسوينج هي بتروح اوقات يومين ثلاثه جمعه، اوقات بتروح معنا شهر شهرين حسب اذا في عمليه موجوده هيك على المدى البعيد. هي بيكون تايم فريم تبعها بعيد، بس ما بيكون هدفنا انه نقعد فيها 3 4 سنين، فهمت قصدي؟ هلا في مهم. عالم بسموهم بوزيشن تريدرز. هول عالم ايه عندهم ماني، بياخذوا بوزيشن وبيتركوها سنتين ثلاثه، بنظرهم مثلا هلا 2023 رح يقوى الدولار، سو ذي بات مع الدولار، فهمت قصدي؟ مهم. and بيشتغلوا معها ان جنرال. بس لا، انا بالنسبه لي the forex market is a place to make money consistently and you can make living out of it if you take it بالريل تيرم تبعه، بالطريقه الطبيعيه. فيك تعمل منه مصاري، فيك تقدر تامن شهرك، فيك تشتغل بطريقه مهضومه، حتى كل 3 اشهر كل سنه فيك تامن سنتك. يعني كيف اليوم الموظف اللي بيشتغل بيطلع مثلا $2000 بالشهر، هو بيكون عم بيطلع 24000 السنه. اذا انت قدرت تطلع بالفوركس 24000 السنه، يعني انت كانك موظف عم تطلع $2000 بالشهر اكزامبل. yeah. هاي بتقدر على هالاساس تشتغلها. بس to hold a position واتركها للمدى البعيد، this is something I do in gold and in Bitcoin اوكي. and in silver. by the way هيدا معك silver. It's إيه. so underestimated and silver will be the next مهم. boom back لبنان. راحت الكهرباء. انا رحت الكلام عم بقول انا ليش لبنان. so yeah. so this is it will be يعني a boom لقدام. اوكي. ليك صراحه حمسني على الفوركس تريدينج. انا ما كتير انا فايت صراحه تو بي اونست، ما كتير يعني بعرف عن الفوركس وقصص وهيك، بس والله ما رفضت فوركس تريدينج وقصص وهيك. I'm all like into crypto. so هلا صراحه حمسني لحتى اكتشف عالم الفوركس اكتر وشوف like what kind of opportunities I can find, you know. so ايه صراحة it's one of the best word ever. أنا لو فوت أنا صار لي 12 بعدني بقول من 3 سنين، بعدني بقول 12 سنة، وقت الزمن عندي صار لي 15 سنة بهيدا البزنس. yeah. and يعني وقتها كان، من وقتها كان عمري تقريبا يعني رح أوصل لل 18، قبل ال 18 بلشتها. واو. so and I worked بشكل كتير كبير على هيدا الاندستري. صراحة to be honest I had my first 5-6 years massive loss، لأنه I didn't have a mentor, I didn't know how to trade. تشبيه يمين شمال زيد حط من هيك لما بيجي حدا بيقول لي البورصة قمار أو الفوركس قمار I can understand وبقدر أفهم هذا الشخص. أول سؤال بتعرف شو بسأله إياه عليه؟ بسأله tell me your story، خبرني شو صاير معك. لما بيقول لي هيدي قمار او تفنيس، يعني يا اما حدا فايت بالبورصه ومن قرايبينه وخسران وطايرين مصرياته بس ما بيعرف فيها، يا اما هو فايت مكبس ومخبص مثل ما انا عامل، او فايت جرب تعلمها من الاشخاص الغلط، وهذا الشيء ادى انه تروح معه، او هي جاست جامبلد فيها.
يعني انا اوقات بيقول لي ما انا اشتغلتها وما مشي الحال وكذا، قلت له قل لي كيف اشتغلتها، شو السيستم كنت تشتغله. وانس بعرف شو السيستم اللي عم يشتغله بعرف ليه خسر. يعني ما في حدا يطير حسابه بالفوركس، ما في حدا يخسر بالفوركس مصاري يعني يصير زيرو حسابه الا ما يكون عمل شغلتين، يا اما على اللوت بشكل كتير كبير يعني عمل ريسك كتير كبير، او ما حط ستوب لوس او ما وقف خسارته هي عم تنزل، او عملهم اثنيناتهم مع بعضهم. يعني وحده نو واي. اذا انا مثلا مثل ما انا بشتغل ونشتغل مع الكوميونتي تبعنا، وهيدي برجع بقول لك اللي بده في فود فور فري موجوده على اليوتيوب، الفوركس سبيس تبعنا فور فري يوميا بطلع من الساعه 4:30 توقيت بيروت ل 6:30. بعمل تريدينج، في عالم بيتابعونا على اليوتيوب، اتس اونلاين وكل هيدي. I focus every trade اني ما اكون عم بخسر فيها اكثر من نص ل 1% بافري تريد من الكابيتال. اي ريسك بس نص ل 1%. واو. And once you have a system عندك في 80% ل 90% مثل ما عندنا اياه سكسس ريت، يعني اوت اوف 10 عمليه عندك دائما شيء 8 عمليات بيربحوا، عمليتين بيخسروا. عمليتين بيخسروا مع ريسك مانجمنت كثير قوي، و8 عمليات بيربحوا مع تارك الربح عم يفرط عم يكمل. هون بتصير التوتل تبعك دائما بروفيتبل لما تكون عم تشتغل بهالطريقه بمايند سيت كونسيستنت لقدام. مش انه شفت حالي والله ربحت يلا خليني اضرب ضربه العمر. ما في منها هيدي ضربه العمر بالفوركس، ما في منها هيدي يعني هيدي يعني عم تقول انا عم بحط حالي بموقع مثل السيق السياره 300 كيلومتر بالساعه وشايل اجره عن الفريمات وعم بيصلي انه ما يضرب بشيء. مش مزبوطه. يعني ما فيك تعمل هيدا الشيء ترجع تقول يا رب اوصل مطرح ما بدي اوصل، يمكن يقطع عليك كوع ما تقدر تكوعه. نفس الشيء بالفوركس. اذا انت حاطط الهاي لوت وهاي ريسك وبلس، ما اذا قلب عليك نكز السوق انت طار كل حسابك وما بتقدر بقى تسيطر عليه. وهون بتجي بارت الايموشنز بهيدي الشغله. لانه اللي بيربحوا خصوصا اللي ببلشوا جديد ببلشوا عم يربحوا بيضرب فيهم الايجو، بيضرب فيهم الغرور، بيضرب فيهم انه انا صرت النكست جورج سوروس، صرت النكست وارن بافيت. يعني بعده فايت باول عمليتين ثلاثه خصوصا اذا زبطوا معه او شنصوا معه. وقدروا تاني كايند اوف بيبل اللي هول بيتحمسوا بيصيروا يخبصوا بيخسروا الباقي، يعني بيخسروا ربحوا زياده. وزياده عن هيك العالم يلي اول ما يبلشوا بيخسروا اول عمليتين ثلاثه، هون بصير يعني يا رب فوت فيها ولا ما بفوت فيها. اكيد اذا ببلش يحكي مع حاله اكيد اذا هلا فت فيها يعني رح اخسر. وبصير دق لرفيقه بيقول له ليك انا رح اشتري يورو بيع انت، بيقول له شو بك ليه بدي بيع انا اذا انت لانه انا دائما بس اشتري بينزل تعال قليل يكون عملت شيء منيح مع حدا وربح. ببلش يحكي هول القصص المخصصه بالتريدينج ومخصصه بالعلم. بينما هي القصه اتس ماتش سمبلر. فهمت عليك. طيب من وجهة نظرك مين بيقدر who can invest بالكريبتو او بفوركس تريدينج، وهاو ماتش يعني مثلا اذا واحد يعني قديش from their portfolio انت برايك they can invest؟ انا بنظري وهي دائما كنت اقولها في كثير عالم ما يصدقونا بس الكوميونتي تبعنا اكبر اكزامبل على هذا الموضوع. any person okay any kind of person بيطلع مصاري بيشتغل هو في يفوت بهذا الدومين. ان شاء الله كان مهندس، we have ITs، we have مهندسين، عندنا حكمة، عندنا كمبيوتر ساينس، اللي بدك عندك سيلز، عندك من كله صبايا شباب. Is it something that you can learn؟ كيف انت اليوم مين منا على الكرة الأرضية خلق بيعرف كل شيء؟ ما حدا. كل شيء عملناه بحياتنا لهلا تعلمناه. مش انا هلا انا وياك عم نعمل انترفيو على الزوم مثلا فور اكزامبل او شيء مطرح ثاني. انت تعلمت كيف تفوت على الزوم، ما كنت تعرف، ما حدا خلق بيعرف يفوت على الزوم. انا تعلمت اطلع على اليوتيوب، انا تعلمت اني افتح الكمبيوتر واكبسه. any kind of person عنده ويل باور، عنده اراده انه يتعلم وعنده مايند سيت انه يبني بزنس له anywhere اني تايم بلا ما يكون مرتبط بشيء. لانه الشغله البزنس تبعنا الحلوه فيها ان كان الكريبتو ولا كان الفوركس، هيدي بتفرقها عن اي بزنس ثاني. you don't need to sell anything to anyone لحتى تطلع مصاري. هيدي ما بركز عليها. في كثير عالم بيقول لك خي انا ما بحب السيلز. يعني في كثير عالم تيجي عم تقول له مثلا انا في عندنا بروجكت بنتورك ماركتينج كمباني، بيقول لك لا ما بحب النتورك ماركتينج لانه انا فور اكزامبل ما بحب السيلز او ما بحب اني اروح بيع شيء العالم يدفعوا لي مصاري. في عالم بتقول له لا عندك شيء بالدروب شيبينج بالسيلز بالماركتينج، ما قلش ليه هول الاخبار لانه انا بكون بدي سيل. هيدي الشغله الوحيده يلي you can start as low as
$400 $500 اللي هي تتحس شوي بالربح. يعني اكيد في شركات بتقول لك افتح ب $10 بس واحد بيضحكوا عليك يعلقوك، ما او في $30 $50 شو بتلحق تعمل عمليه واحده ما تقدر تلحق تفوت فيها. بده يكون مينيموم. انا بنظري انا حتى بقول للعالم اللي معي افضل شيء يكون $1000 كبدايه، بس انه في الواحد يبلش 400 500 هول الاخبار كبدايه هول. وانس هيدا انا بسميه هيدا لو كابيتال بزنس، يعني منك بحاجه ل 30,000 و40,000 وتفتح لوكيشن والى ما هنالك تقدر تعملها. بلس اتز انت هي اول شيء، بلس اتز انترناشونال يعني وورلد وايد. وين ما كنت يو هاف يور لابتوب يو هاف يور اكونت بالتريدينج اند يو كان تريد يو كان ميك ماني من وين ما كنت. بالمترو اذا كنت عندك فري واي فاي فيك تشتغل. سو هيدي شغله مهمه. وثالث شغله مهمه انه كثير بركز عليها قصه you don't need to sell anything to anyone. يعني انت فيك تقعد تشوف الماركت تتابعه تعمل استراتيجي سيستم تشتري بيع بالماركت عملات وتطلع مصاري بلا ما تضطر يكون عندك سيل سكيلز زيرو للواحد يكون عم يبني هالبزنس. يمكن هالبزنس الوحيده you need a zero sales skills لحتى تقدر تعملها سيل سكيل. بالضبط. يعني انت اقولك يعني اول شيء واحد لازم يكون في عنده patience، يبلش لو يعني حتى لو واحد ما معه مصاري كتير to have patience، لأن انت مثل ما قلت الريتيرن اوف انفستمنت ما كتير عالي بالفوركس لأنه you have to manage your risk. So وشوي شوي ببلش واحد يبني، يعني he has to give himself أو herself سنة أو سنتين لحتى يبني هالامباير تبعت التريدينج. لك هي صراحة قبل كان بدها سنتين، هلا مع المساعدة مع الكوميونيتيز مع القصص اللي بتحوطهم فيها للعالم اللي منا موجودة كانت على ايامنا. You need between 6 months to 1 year at least 1 year بس تشوف الماركت هالسنة كيف يتحرك، لأنه أوقات بيكون رايق أوقات بيكون سريع أوقات بتصير ايفنتس لحتى تفهمه لحتى تصير سكيلد مزبوط. كيف كانوا واحد فاتشي سنة على الجامعة. بس مثل ما قلت اللو كابيتال أول شيء مش هدفه إنه يطلع مصاري. انت بتروح على الجامعه بتدفع مصاري تتعلم مصلحه، يعني ما بتتعلم مصلحه كمان تتعلم تيوري باي ذا واي ما لها طعم الجامعه. لما انت بدك تتعلم مصلحه هيدي حقها مصاري. سو انت افترض انت ما عم تدفع هذا الشيء بشكل مزبوط، انت عم تاخذ سنه عم تحط سمول كابيتال. هذا الكابيتال هدف من بعد سنه تطلع قد ايه انا كنت كونسيستنت قد ايه مشي حالي قد ايه تعلمت. and then ساعتها انت لوحدك you will find a way and I bet you will find a way لحتى تزيد الكابيتال تبعك ومنه تصير تزيد الريتيرن تبعك. لانه دائما في عندك تو سكولز. وان سكول بتقول لك علي الريسك بتعلي الريتيرن لو كابيتال، وانا ماني معها. انا مع اكثر كيب لو ريسك، لانه لو ريسك ايكوال ستريس فري، هاي ريسك ايكوال ستريس عالي. سو انا بشتغل لو ريسك بس انا اذا بدي ازيد الكابيتال بدي ازيد الربح تبعي سنويا بزيد الكابيتال تبعي. سو كل ما يعلى الكابيتال اذا انا عم بعمل 10% مثلا بير مانث على $500 هي زادت على $5,000 I will do 10%، على $50,000 I will do 10%. سو انا اذا بدي 10% هذا المبلغ يزيد سو بدي اكون عم زيد الكابيتال تبعي اكثر واكثر. هيك بتكون عم تشتغلها in the safest way. هون كبزنس مزبوطه عم تشتغلها. هلا اذا بدك تجرب حظك كمان بالفوركس مثل ما كنا عم نحكي قبل وتشتغل بهاي ريسك ممكن تزبط معك لاول فتره بس ما بقدر اضمن انها تضل معك كونسيستنتلي ظابطه. اوكي، خصوصا انت قلت انه واحد بيكبر الايجو عنده، نعم انا كل تريد بفوتها بتنجح وزي بوم بتنزل وببلش البكي للاسف. اكزاكتلي. طيب حكينا منيح على الفوركس تريدينج. انت قالت ان انت فتت بكريبتو شو بال 2017 وكمان بالبيك اللي صار عنا اياها من كم شهر. انت برايك شو هن like some crypto projects انت you would be interested in maybe to reinvest in them، او do you think هيك ممكن يكون في عندهم good value لبعدين for investors you know؟ صراحة ماني كتير انتو هيدا الشيء بس اللي بركز عليه مزبوط. انا صراحة الشيء اللي بيصير نون اكتر شيء يعني مثلا البيتكوين الايثيريوم هول القصص الموجودين لو انه الريتيرن تبعهم ببلش يقل. يعني هلا الار او اي مثلا اذا بياخذ البيتكوين 30,000 تتصير 60,000 تعمل الدبل. قبل كان مثلا 5,000 صارت 30,000 عمل 600%. فهمت قصدي؟ لا من هيك في كتير عالم بيروحوا بينبشوا على كوينات اصغر. هلا انا المشكله انه ما عم نبش على هول الكوينات مني انتو يعني هذا الموضوع بالعكس انا I'm holding the bitcoin mainly قصص يعني كان يعني ببيع على العالي برجع بشتريه على الواطي برجع بشتغل الاخبار او برجع بقبض منه بما انه البيمنت سولوشن تبعنا كمان ضمننا في بيتكوين على المبالغ الكبيره. سو بتركها هلا وبراقب يعني براقب
كبيمنت سولوشن لا، لحتى اكون ستريس فري بيرسونلي انا بعتبرها بيمنت سولوشن. اوكي نزلت مثل هالعملات برضه عم بدفع فيها، خفت القيمه اللي فيها ادفع فيها، طلعت باخذ الربح اللي طلعه وبترك الباقي كبيمنت سولوشن. اصلا المبلغ اللي قد ايه كان، اذا كنت انا حاطط 2000 3000 كبيمنت سولوشن صاروا 10000، بسحب 6 بترك 4 اللي هن اصلا كانوا بالربح تبعنا اللي هن بيمنت سولوشن، اسمي عملت بروفيت. لا سمح الله نزل مثلا من 4000 صار 2000، يعني نزل 50%، انا اوريدي ساحب 6000. سو انا اوريدي ربحان بالخبريه لو طاروا ال 4000 كاكزامبل. سو هيدي كمان واي للسايكولوجي وايز تكون مرتاح، ما تكون هيك معصب فيها للماركت. ما فيك تفوت على الماركت معصب، ما فيك تشتغل بماركت انت معصب، او انه خسرت تبلش تاخذ شيء اسمه ريفنج تريد. ايوه لانه انت مثل ما قلت من شوي ما ذكروا الخسارات اللي صارت، بس قريتها مطرح اند اي شيرد للكوميونتي تبعنا، انه كيف سكر تقريبا شي 200 300 الف حساب بهالنزله اللي نزلها البيتكوين، نزلوها الكريبتو كرنسيز وقتها النزله الشيت الكبيره اللي عملوها وورلد وايد. حسابات سكرت، يعني مصاري خسرت، يعني كابيتالات طارت. اوكي هلا ما بيجيبوا سيرتهم لانه هيدا مش من مصلحه البروكر انه يجيب سيرتها، هو بيجيب لك سيره طلعه اكثريه الاوقات لحتى انه لك بعد عم تطلع لك قد ايه صرت سامع من عالم ربحانين وكذا وهيك. مش يعني عالم ما بتربح فيها وتطلع مصاري، ونحن اكبر دليل على هذا الموضوع كان انت ولا انا. صارت انا فت بتو تايمز زبطت معي. بس مش يعني انه اكثريه العالم مش في مجال انها تخسر. يا 100%. يعني وكمان العالم لازم مثلا يفهموا، مثلا هلا اذا حضروا مثلا فيديو عم بيقول بيتكوين از جوينج ل 100,000 هالسنه، اللي هي ممكن تكون يعني ممكن تصير، بس هو هلا البيتكوين مثلا 30,000، سو ليطلع بيتكوين من 30,000 ل 100,000 هذا صار تايمز 3. سو اذا انت حدد $100 مثلا، هن الناس عشان هيك بفكروا $100 يلا ات ويل ميك مي مليونير، بس اذا حط $100 هلا ببيتكوين وصارت 100,000، هال 100 صارت 300. ترو انه رح بيصير باي ذا واي بالشيتي كوين اللي بتسميهم. فهمت قصدي؟ بيقول له طب شو بدك هذيك رح تصير 3 هلا صاروا اذكى، فانجا بتصير هي حط هاي ال100 هيدا بعده 0.0003. هيدا كيف ما كان اذا صار 1 وقت بيقول لك اذا صار 1 بقى ما عم تفهم كيف رح بيصير 1. يعني انا الفكره لما بيجي حدا بيقول لي عن بروجكت، اوكي لو البروجكت ظابط بس هو عم بيقلع، طب يعني there's nothing guarantee انه رح بيصير 1. فهمت قصدي؟ يمكن يصير 0.005، يمكن يصير 0.1، بس مين قال لك رح بيصير 1 او رح بيصير 0.9؟ يعني فهمت قصدي؟ مثل كمان هذا الشيء بحيرك. اكزاكتلي. مثلا وفي ناس مثلا بتفوت فيها بس ما عارفه قديش التوتال سبلاي. مثلا ممكن التوتال سبلاي يكون 100 كوادريليون، يعني هيدي التوكن مستحيل تصير 1 يعني الا بيصير الماركت كاب تبعيتها اعلى من البيتكوين لتصير 1. فمش انه اذا 0.000 شيء يعني بعدها كتير ممكن يكون الماركت كاب عندها اوريدي 100 مليون، بس التوتال سبلاي تبعولها كتير عالي لدرجه انه هي هلا 0.0001 سو كمان هذا الشيء لازم الناس كمان تفهمه. يا كيف بدك تخبرني شيء؟ لا اقول لك اكيد. اوكي yeah so I think this was it. قد ما فينا انا مغبش على الكاميرا I think شوي هلا مش الحال so يعني غطينا كتير من المواضيع وفرجينا العالم شو الفوركس تريدينج، شو الكريبتو كورنسي تريدينج، شو كيف اللونج. يا قلي قصة هاي بلبنان مزبوط، شو رأيك انت بالفكرة؟ صراحة بمطرح المطارح ساعدت كتير انه تعرف بلبنان صار في انهيار للنظام المصرفي بلبنان، وهلا هو نظام افلس، بس بعد ما اعلن مع قيد مع وقف التنفيذ مثل ما بيقولوا اكيد اعلان افلاس البلد بيترتب عليه كوارث اقتصاديه على لبنان. يعني حتى هلا الحوالات بعدها عم تجي من برا ما بنقدر نجيبها، بيسكروا البنوك، يعني في 100 شغله بتصير. بعد ما في اعتراف بافلاس معين، مع انه هي معروفه اذا انت بتجي بتروح عند حدا بتقول له بدي مصرياتي وبيقول لك ما معي مصرياتك، يعني مأفلس او مخبيهم او سرقهم، يعني يا حرام يا مأفلس، واحده من الاثنين، ما في شيء ما في ثالث. عرفت كيف؟ للاسف انه نحن اثنيناتهم سايبين، انه اخذوه وافلسوا. بس الفكره انه ساعدت كثير اللبنانيه. هلا هون دائما في طريقه تو ليكويديت هذا الدولار، بس المشكله انه دوره رح يكون اكبر بكتير في حال وقفوا الويسترن يونيون وقفوا الاو ام تي ووقفوا البنوك اكثر، لانه هلا بعد في شيء اسمه فريش اكاونتس، بعد في شيء اسمه ويسترن يونيون. الدور الكبير والنفضه الكبيره اللي رح تصير بالبيتكوين بلبنان وغيرها، ان كيس وصلنا لمطرح يو ار نوت الاود انك تفوت مصاري على الدولار على البلد، مثل ما عم يصير بسوريا، مثل ما عم يصير ببلدان.
ما في دولار بيفوت فيها، سو بيعتمدوا اكثر على البيتكوين وبيعتمدوا اكثر على شيء ديسنترلايز منه مسيطر عليه. بس اكيد ما فينا ننكر انه بلبنان كثير في عالم بهذا الوضع اللي صارت فيه قدروا يستفيدوا من قصه البيتكوين، قدروا يستفيدوا انه بالكريبتو انه يكونوا عم بيحولوا مصاري من برا لبنان، وعالم عم بيحولوا لهم دي انفست حتى طلع الدولار، لانه يعني في كثير عالم دي انفستد على ال 10000 بالبيتكوين، دي انفستد بالكاردانو، دي انفستد بالريبل، ودي انفستد مع انه اول شيء الريبل خوف كثير كان رح باللو سوتس باللاسوت. عليها. ايه سو بس بعدين at some point هالبروفيتس اللي في عالم عملوها قدرت تزيد البرشيسنج باور بالدولار. بس كمان ما عندي الستاتستيك المضبوطه، هوب انه ما يكون العدد كتير كبير اللي كانوا عم يفوتوا بال50 وبال60 الف، لانه خصوصي البروكرز فتحوا لها بطريقه انه يعني على الميتا تريدر 4 ميتا تريدر 5 نشتغل عليه مع مارجن، يعني مع مارجن. يعني في عالم، انا كنت بجروبات للدوتش كوين وبجروبات لمطرح، في عالم اخترب بيتها يعني بعرفها هون، كمان في عالم خسر الدولار. نكون دائما عم نحكي التو كيسز، في كيسز عالم كانت عم تربح ويس فاد، بس في مطرح ثاني كمان في عالم هالدولارات القليله اللي كانت معها حطتها بشيتي كوينز او حطتها بمطرح على الحماس and then they lost هول الدولارات يلي معهم. كمان كانت النتائج كارثيه على بعض العالم بهذا الموضوع. so that's why بنرجع دائما بشدد على شغله، كان لبنان مينلي خصوصي نحن هون الدولار صار شبه غالي على العالم. يعني اللي معه دولار ما بده يكبكبوا هيك يمين وشمال، ما بده يلا انه حدا وعده انه رح يطلع هيدي الكوين او رح تطلع هي، او حدا وعده حتى بالفوركس انه يطلع مصاري او غيرها دغري يفوت فيها. every penny every dime عم نصرفه we have to know where we are investing هذا الشيء، لانه مش بسهوله مثل قبل اذا طارت $2000 فينا نجيب غيرها. 100%. يعني هو نحن في الانفليشن اللي عم بيصير بلبنان صح، عم يطلع على هلا 15000، ممكن يطلع على 20000 وحيضلوا طالع لانه ما بقى عنده سقف، حدا يطلع اكثر. بس كمان الاسعار بلبنان عم تطلع معها. So at some point مش proportional. yeah exactly. بس انه at some point كمان حيصير في عندك يعني للبناني كمان اللي ما في عنده بقى كتير دولار او ما عم يقدر كتير بالدولار you know. So لبنان اللي ما عم يصرف بالدولار، اللي ما عم يطلع بالدولار مشكله. من هيك نحن عم نركز على الكريبتو، عم نركز على الفوركس مينلي، عم نركز على كل شيء ممكن تجيب من برا مصاري بالدولار وتطلع مصاري بالدولار، لانه اللي بيطلع مصاري بالدولار صار في عيش مرتاح بلبنان. مش مثل قبل لبنان كان من اغلى البلدان بالعالم. هلا لو قد ما غليت الامور، اذا بتروح على مطعم تشتري مش البرجر قبل كان حقه ما بعرف، لا برجر كان حقه 25000 ليره، هلا صار حقه 60000 ليره. بس هو دوبل، بينما العمله طلعت اكثر. 60000 ليره يعني بدك عم تحكي $5 $4. قبل 22 25000 ليره كانت $17. سو ان ترمز اوف دولارز خف. المطاعم، المسابح، هلا بعده لهلا عم بحكي ما راح تضل هذا الشيء لقدام، بس بعد الكهرباء على 1005، بعد الانترنت على 1005، هلا نحن 15000. سو imagine عم توصل فاتوره الكهرباء تبعك 300000، يعني عم توصل $20. ما كان يحلم فيها لبنان 300000. اوكي بطلت 100000، بس ما 100000 كان $70 قبل. في فرق بين $6 وبين $3 وبين $70. فاللي معه دولار، ليش لبنان هلا هيك بعد بتحس انه العالم مبسوطه مع انه البلد عم ينهار؟ لهذا الدينايل الموجود، لانه في كتير عالم عم يطلعوا مصاري بالدولار، في عالم عم يفتلوا المصاري بالدولار، في عندهم عالم عندهم شركات، عندهم عالم برا بيبعثوا لهم لو $300 بالدولار، غير انه عم يشتغلوا بيطلعوا مصاري بالدولار. عم بيحسوا البلد بعده رخيص عليهم، ما عم بيتسلوا. بس العطرة وين؟ العطرة على اللبناني اللي عايش بلبنان ما بيقبض غير لبناني. بالضبط. هيدا اللي عم نجرب نقول له if you have additional income او عندك شيء بالدولار او you are saving على جنب، start now working على حالك انك تطلع بالدولار، لانه رح يجي وقت رح يرفع الدعم على البنزين، رح يرفع الدعم على الكهرباء، على الموتور، على المي، على الانترنت، رح يصير كل شيء بالدولار، لو ارخص بشوي بس انه بالدولار اغلى. اذا انت بس عم تطلع باللبناني ما رح تلحق. مزبوط 100%. يعني انت نصيحتك اذا حدا عنده اكسترا انكم، حدا يعني عنده شوية دولار على جنب to start looking for ways رجع يطلع دولار. ممكن هذا الشيء يمكن يكون خلال الفوركس تريدينج، بس كمان at the same time to manage risk. مش واحد يفوت كتير يعمل اهم شيء الستوب لاس لحتى ما يخسر الكابيتال تبعته. كل هالمعلومات اكيد حيكون عندك اياها. و for everyone for the book بقلب الديسكريبشن down below. وحتى في عالم كتير استفادوا من قصة الهيدا بالمايننج.
باي ذا واي نسينا نقوله، لانه خصوص الكهرباء بلبنان بعد على 1005 وهون بعدها رخيصه. سو في كتير عالم استفادوا من المايننج، رغم انه اللي تيجهزوا المايننج كذا بتكلف. بس في عالم هيدي كونسيستنت ربح باي ذا واي. هيدي بارت تاني كليا عن بارت الانفستنج بالكريبتو. هيدي بارت تقدر تطلع مصاري من خلالها. and I know people they did it. I didn't do it بس I know people عم بيطلعوا بحدود ال $500-600 بالشهر، او منهم $700 كدولار بس باي مايننج يعني. بالضبط. لكن اذا حدا عم يحضر ما يعرف شو المايننج، هو is to mine بيتكوين، مثل عم يحفر بيتكوين بس خلال من خلال الكمبيوترات، من خلال جي بي يوز and you can mine it and then sell it to the market. وهيك you can get some dollars. اكيد you need investment لحتى هول كل الجي بي يوز هيدي اكيد عندها سعر. يمكن هلا من بعد التشاينا بان على الماينرز يمكن ينزل شوي سعر الجي بي يوز. So which can be a good thing لانه حيرجع يفتحوا اصلا بعدين anyway. So في كذا income، في كذا طريقه واحد يطلع extra dollars بالشهر يعني. عشان هلا عم بسمع انه في كتير لبنانيه علقانين ما عارفين كيف يطلعوا من هيدي الخانه. So هذا الفيديو ممكن يكون كمان يساعد العالم. So on the last note، اذا بتحب تخبرنا شوي عن الانتيتيز اللي انت عندك اياها and how they can help the Lebanese people بلبنان، وكل شيء you would like to أو كل شيء links انت عندك اياه اكيد رح احطه كمان description down below about the community الفوركس trading كل شيء. اكيد. انا اول شيء بيهمني عن جد اتشكرك على هيدي الانترفيو الرائعه، لانه seriously it's eye opening لكتير عالم. أنا صرنا فترة عم نشتغل على الفاينانشال إديوكيشن. هي أهم شيء بالنسبة لي الفاينانشال ليترسي، لأنه هي مايند سيت بحد ذاته. هي طريقة الواحد يقدر يطلع مش بس مصاري، يعرف كيف يتركهم تو ري انفست. لأنه العالم بيفكر إنه الهدف بالحياة إنك تطلع مصاري which is wrong. لأنه إذا أنت بتطلع مصاري and you don't know how to keep your money، أنا دايما عندي إياها إيرا شاكيل أونيل كنت حاططها مرة كود. It's not about how much money you make، it's about how much money you keep and grow. المشكلة إنه في كتير عالم بتطلع $1,000,000 تصرف $2,000,000، هول عالم مكسورين. العالم بتطلع $2,000 تصرف 1,000، هول عالم ربحانين. So you have to know كمان how to balance sheet yourself، how to تمشي الكاش فلو تبعك بشكل مظبوط، and how to look for opportunities. whole opportunities it's not like، أنا بقولها بكل صراحة مع إنه يمكن مش مصلحتي أقول هذا الشيء، بس بقولها it's not just about forex. the world is أو كريبتو أو غيرها. the world is full of opportunities. فيك بالريل استيت، فيك بالبزنسز، فيك بالأونلاين، فيك بحيلا شيء تعمله، بس do something على القليلة. ما تتفرج، ما تقعد تقول إنه there is no opportunity. هيدي أكبر كذبة بتاريخ البشرية اللي بيقول لك حدا there is no opportunities. أوقات لك أنا وماشي على الطريق تطلع opportunity براسي، بيطلع مليون شغلة، بقول ما بقى عندي وقت لحتى أقعد بلش بقصص. يعني بتصير استغرب إذا بيجي بقعد مع حدا بيقول لي أنا ما بحياتي قطع قدامي opportunity. بقول له إياها دغري يا حبيبي، الopportunity ما بتشوفها بعيونك، ما أنا برغش قاطعة هي وبدك تشوفها إذا قطعت قدامك. opportunity you see it in your mind. هيدا المايند تبعك هو بده يشتغل تيلاقيها. الشغله اللي بنشتغلها نحن من هيك، عندي كان بروجرام اسمه How to Manage Your Money Program and رح تكون اكسكلوزيف لك. هيدي الخبريه بخبرك اياها اليوم، بعدنا عم نحكيها بعد تيم، انه we will bring it back to life. يعني صار لنا سنتين منا عاطينه وقت الكورونا، لانه كان كل الفوكس تبعنا على اللبنانيه وعلى العالم بالبرة انه يركزوا كيف يطلعوا مصاري، لانه كان الحاجه بالسوق بتقول عالم بدها تطلع مصاري. هلا مشينا بهالخبريه ومشي الحال وتمام وعم تكبر الكوميونتي. ناو وي ار برينجينج باك اللي كنا نعمله قبل، هاو تو مانج يور ماني بروجرام، اللي هو ما خصه بالفوركس، هو بيور بروجرام اباوت بيرسونال فاينانس، اباوت هاو تو مانج يور ماني. اذا انت بتطلع $100 شو بتعمل فيها؟ بتطلع $500 شو بتعمل فيها؟ اذا ما بتطلع شو الاوبورتونيتيز تطلع؟ يعني بنحكي فيها كل انواع الاوبورتونيتيز، 3 كايند اوف اسيتس لحتى تطلعوها. هذا ات ويل بي سون، رح يرجع ينطلق، رح اعمله لايف مش ريكوردد مثل فوركس ماستري بروجرام، لحتى نكون في انتراكشن اكثر كبيره مع العالم. هيدا كثير مهم للعالم، بيهمهم فاينانشال ليترسي وفاينانشال اديوكيشن، لانه هيدا الشيء بيخليهم يعملوا رود ماب لهم كيف بدهم بطريقه مضبوطه. يعني بيجاوب على كل الاسئله الموجوده بالفري اي بوك يلي هي الفايف ويفز تو بوست يور فاينانشال فيوتشر. يعني بيحكي عن الفايف ويفز كلهم من الالف للياء مع ديتيلز. هون اوريدي البوك حاكي عنهم ومفسر بعض الامور، بس هيدي بتكون مع ديتيلز، مع بلان، اكشن بلان على الارض. وتاني شغله هيدي بارت الفاينانشال اديوكيشن. تاني شغله هي بارت الفوركس، اللي انا بالنسبه لي
this is my way لهلا انه كيف تخلي العالم تساعدها تطلع مصاري and then they can manage مثل ما بدهم. سو اذا حدا بيطلع مصاري بطريقه ثانيه بدله عليه، وهذه من هيك نحن بنعمل الايكو ليرن صامت اللي عندنا اياها سنويا. هيدي الايفنت ان شاء الله بتكون بسبتمبر هيدي السنه، اللي هي بتعلم العالم، بتفرجيهم كيف تبنوا امور. هذيك السنه كان عنوانها بيلد فروم هوم، فرجينا كل الاوبورتونيتيز اللي فيكم تبنوا فيها بزنس بقلب البيت تبعك من بيتك، بما انه كانت من واحد تام قاعدين بالبيوت ومحجورين. كيف فيك تكون عم تطلع مصاري منها. اخذت سكسس كثير حلو، كان ثالث فيرجن، يعني ثالث سنه على التوالي، وهالسنه بتكون الرابعه بنكون عم نعملها. this is it mainly. بنفوكس على الفاينانشال اديوكيشن، بنفوكس على الفوركس وعلى الفاينانشال ماركت، and we are looking اكيد to expand هذا الشيء مع بارتنرز وورد وايد، لحتى الاوبورتونيتيز البقايا يكون عم نوديها لعند عالم هن they can help them بهذا الموضوع طالما نحن ما بنعرفها. Okay, amazing. شيء كتير حلو على فكرة about like financial assets like education. لما انا بلشت الماي كورس ما كان عندي مصاري، like ما كانش معي شيء. ولما بلشت الكورس كان عندي ترايبود صغيرة وما كانش معي مصاري اجيب ترايبود كبيرة. حطيت الكاميرا على الترايبود وحطيت الترايبود على التخت لأنه ما كانش عندي محل يعني. لا بس ليش؟ بس I believed in myself, I believed بالايديا طلعت معي, I believed in the opportunity and I did it, you know, وفدت فيها. so يعني 100% معك لما انه كل يوم في opportunity, كل يوم مش بس وحدة, في كتير, وكل يوم في عندك chance to make money somehow. عليه سؤال اللي. انت وين هلا؟ بألمانيا. انا بلبنان. قد ايه كان عندنا اوبورتونيتي من زمان انه حدا موجود بألمانيا وحدا موجود بلبنان, غير ما يكون في تلفزيون مع محطات مع بس مباشر مع مدري وين مع انترفيو عاملينها برا وجايينا فيديوهات كاسيتات يقدروا يعملوا انترفيو من بلد لبلد. This is ليه عم بحكي هذا الحكي؟ هيدا لو واحدة بتفرجي قد ايه العالم تبعنا اكثر بكتير من ايام اهلنا. هلا ورايح صار مليان opportunities, يعني anything you can find you can get opportunity منه. بس الفرق بدك يكون عندك المايند سيت لحتى تقدر تشوفها وتشتغل عليها enough بلا ما تطلع مصاري اول فتره لحتى بعدين تكمل. وهون بفوت عقل الانتربرونورز الحقيقي, مش الانتربرونور اللي بيطبع بزنس كارد وبيقول انا انتربرونور حقيقي. لان هلا صار دارجه, صار موضه. اذا بتسال حدا انت شو بتعمل بالحياه بيقول لك انتربرونور, بتقول له شو بتعمل انتربرونور بيقول لك انا جرافيك ديزاين. بقول له انت لحظه, انت جرافيك ديزاينر ولا انتربرونور؟ قال لي انتربرونور جرافيك ديزاينر. قلت له جرافيك ديزاينر هيدي سكيل وهيدي فيها تكون سيلف امبلويد, هيدي منا انتربرونور يعني بزنس اونر. يعني انت ما فيك تكون جرافيك ديزاينر اكزامبل عم بحكي في منه شيء ثاني تيجي تقول ما انا مثل جراند كاردون مثلا, او مثل مدري شو عنده مليارات هونيك. ما فيك تقارن هذا الشيء. سو حتى الكونسبت تبع الانتربرونور منه فهمانينه العالم مزبوط. exactly. entrepreneurship is something really big. So بده يكون عندك المايند سيت تبعها وتفهم. وهي روبرت كيوساكي بيقولها, he worked لرفيق لبي رفيقه like 3 years for free تيتعلم entrepreneurship. 3 years for free. قال له بدك اعلمك entrepreneurship؟ قال له ايه؟ قال له بدك تشتغل عندي 3 سنين وما تقبض ولا ليره. اول شيء فكر روبرت كيوساكي عم يستغله, عم يضحك عليه, عم يعمل له كذا, ولا ما بده يعطيني ولا ليره. حتى روبرت كيوساكي اللي هلا بيقولها. اكثريه العالم they don't have this. بتقول له تعمل انترنشيب بمطرح, بيقول لك لا ما شو بدي اروح اعمل هونيك, ما بيقبضوني شيء. برو انت انترنشيب لك ما عم تعملها للشركه. انت بتعطي من قلب. في عالم اضرب بيقول لك انا ما زال ما بقبضوني شيء, اخر همي بشتغل انجح اجري. you are killing your skills. عم تضرب حالك, انت ما عم تضرب الشركه. ما ماكسيموم بشوفك ما عم تشتغل مزبوط بزتك برا 100%. الشخص اللي ما عم يفهموا انه انتم بتروحوا على الجامعه you pay money لحتى تتعلموا. لما بيجي تتعلموا ثيوري, لما يجي مزبوط تتعلم على الارض البزنس, انت لازم تدفع لحتى تتعلم. يعني لما تفوت انت لازم تقول له هدي هي مصاري لصاحب الشغل, علمني المصلحه. مش لازم تقول اف ما عم بقبض. نعم انك ما عم تقبض. هيدا القلب بالمايند سيت اللي ما حدا بعد عم يفهمها, لانه تعودنا بالنظام تبعنا go to school, go to university, get a job. ما في شيء اسمه entrepreneurship. حتى طلاب البزنس ما بيعلمون كيف يفتحوا بزنس. 100% exactly 100%. وليك اذا عندك انت عن جد هاي الانتربرنورشيب مايند فيك تعمل مصاري من هيدا بس. أكيد. بس من هيدا فيك تعمل منه مصاري, you know. So it's all about the mindset. It's all about thinking outside the box, you know. So that's what entrepreneurship is عن جد.
ميرسي كتير عن جد انه حبيت او انه عملت لهالانترفيو معي. في حابب تزيد شيء بعد على البودكاست for everyone؟ تمام. Thank you everyone for watching this podcast. إذا حدا are interested or to get to know forex trading in general، كمان الانستغرام لينك لعبد الله حيكون كمان in the description. Just go over there, give him a follow. كمان اليوتيوب لينك كمان حيكون بالدescription. Go over there, see all the trades اللي كان عم يعملها. And if you have anything, you can reach out to him per DM or email. إذا عندك أنت email over there. And I will see you guys in the next one. I hope you enjoyed this and see you later. Thank you.